جوهرة FM، تحلى الايام وتحلى الايام. يحكيوا على راديو اسمها جوهرة FM، وهي اسم على مسمى، ديامونتا ياقوتا وفيلها حلاوة كي البقلاوة. الحمل. حملوشي يا حملوشي، الدليل طلع عليك والوهرة والكارة ليك ونص ملاليه تهبل، زينك صافي ذهب معاير والناس الكل تحبك وتقدرك. اما انت نقص شوية عدم الدليل على الناس اللي دايرين بيك وحط ساقيك على الوطا تعيش. الثور. قالك حبوني وتدللت، حبيت تدلوا عليا، اللي حبني عذبت واللي نحبه يعذب فيا، هذيك حال الدنيا معكوسة مقلوبة، اش تحب تعمل؟ ما فيها حد مرتاح، والتعب في الدنيا هذه بالدرجة، وانت تعلم قول الحمد لله ليك يا ربي على كل حال. الجوزاء. خليك ديما محاضر وفتي وخلي عويناتك فوق كتافك، مال فما برشا يستناو لك فتيحة في الدورة، وعندك برشا حسين ان شاء الله مصان ومحروس من كل حاجة مذية، وان شاء الله ربي يسهل لك في البحر ثنية. السرطان. تغزر ياسر الفوق ومكش حابب تقتنع باللي داير بيك، تعلم في الزمان هذايا اقنع اتو تشوف تعيش مرتاح ومتهني وبالك خالي من الشقاء. الأسد. فالك موزيكا يا سيد لليوم وبختك زهي وغني. عارف الشوق يوصل لي بعد الفرقة يا روحي، عارف الشوق يوصل لي بعد الفرقة يا روحي، تعرف اللي حصل لي، تعرف اللي حصل لي، بمشي امشي اكلم روحي يا روحي. العذراء. طموح وتحب توصل وما تركحش وما تعمرش البلايصه، ايش بيه الواحد كي يحلم باش يقدم في الدنيا هذيا حاجة محمودة ومشروعه، اما العبد ينظر على قد جرمه وعلى قدك الحاف يمدك السويقات. الميزان. ماكش عارف راسك من ساقيك ومش منجم ترسي على بر، تميح مع الرياح مرة معاه ومرة لا، وتهز في البرد تحط في السخون، تسيب عليك من الحسابات والعقبات يدبرها المولى، وعلى الخير ان شاء الله تخلص. العقرب. شافوني قالوا متهني على راي جورج وصوف كي غنى وقال، شافوني قالوا متهني من كتر الفرح بيغني، شافوني قالوا متهني ما يغركش في الدنيا هذه والزمان العبد الزاهي اللي يضحك ساعات مقلوب موجوعة وانت اسم على قلايبك من الوجيعة، نحى عليك شوية التهلويس والتخمام تلقى كان الخير بحصل قدامك. القوس. اللي يعملوا ربي سلاح وعلى الخير تجرها وتصلح، انت طيب وقليبك باهي وما تلقى كان الحاجة الباهية قدامك في الثنية، وكما قال تمشي بالنية ترقد في الثنية. الجدي. جديون يا جديون، اليوم اصبحت بالرسمي دلول ومش حابب تنفذ الرويشات وتقوم للدنيا وجوها وزهاها، مكشبر ومغشش وقال شنو قال ما عينيش، فما شكون ما عينوش في نهار جديد وحظ جديد وبخت جديد وطلع جديد. الدلو. مصروف جي وقت الشدة ما تلقى حتى فرنك تحت راسك، وعامل لي شعار شاشيت هذا على راس هذا، هي قداش منه هالحال يعيشك، نظم حسابك وافرياتك، الزمان هذايا النظام هو الكل. الحوت. تسأل على البسباس واللي كان له غراس واللي تيسر ناس ناس، تلهي في امورك وش عندك في اللي دخل واللي خرج يعيشك. هيا ان شاء الله صباحكم ورد وزين على جوهرة FM، وكما يقول الفيل اليوم عمك حند يعطي ويندم.